الخلطات التجارية للتأكيل اليدوي المتوفرة في متاجر الحيوانات الأليفة ستلبي جميع الاحتياجات الغذائية للفراخ النامية. يجب عليك اتباع الإرشادات الموجودة على العبوة للخلط بعناية شديدة، لأن تناسق الصيغ المختلطة يختلف من علامة تجارية إلى أخرى. وأيضا سيتم تكثيف اتساق الصيغ المختلطة مع تقدم الفرخ في السن عن طريق تقليل كمية الماء عند الخلط، وهذا ما سنتحدث عنه في المقاطع التالية. عند الخلط بالضبط وفقا للتوجيهات الموجودة على العبوة، سيتلقى الفرخ النسبة الصحيحة من الصيغة الصلبة والسائلة التي يحتاجها، فلا يجب عليك التخمين عند خلط التركيبة، فيمكن للصيغة السميكة جدا أن تجفف الفرخ وتسبب في عدم هضم الخلط على الإطلاق أو تصريفها ببطء شديد في الجهاز الهضمي، وستتسبب التركيبة السائلة جدا في توقف النمو وسوء التغذية. تتلقى الفراخ السوائل من الماء في التركيبة، والماء يخفف أيضا كمية الطعام الصلب الذي يستهلكه الفرخ. تحتاج الفراخ الكبيرة إلى طعام صلب أكبر من احتياجها للماء لتحقيق النمو الأمثل وزيادة النمو، فيجب أن يكون اتساق الصيغة المختلطة لفرخ عمره 14 يوم مثل حساء البازلاء المائي أو المرق الرقيق. وبالنسبة للفراخ الأكبر سنا، فإن التركيبة الأكثر سمكا تشبه الهلام الناعم جدا، وسوف نتحدث عن هذا في المقاطع التالية كذلك. يجب دائما خلط التركيبة في وعاء زجاجي أو سيراميك، لأن العبوات البلاستيكية يمكن أن تتخدش وتؤوي البكتيريا. وعليك استخدام المياه المعبأة لخلط التركيبة وتجنب استخدام ماء الصنبور، أو تقوم بغلي ماء الصنبور لمدة 10 دقائق لتدمير أي بكتيريا أو طفيليات ضارة قد تكون موجودة بالماء. يجب عليك خلط تركيبة جديدة لكل إطعام في اليوم، ويجب عدم تخزين أي تركيبة متبقية غير مستخدمة في الثلاجة أو حفظها لتغذية أخرى، فيجب التخلص منها، لأن التركيبة المختلطة تصبح ملوثة بالبكتيريا بسرعة، مما سيسبب لنا مشاكل وأمراض تظهر على الفراخ تسبب للموت لا قدر الله. فلا يجب عليك تسخين الصيغة التي تم خلطها بالفعل بالماء وتم استخدامها سابقا. لخلط التركيبة قم بتسخين الماء أولا في قدر على الموقد، في آلة صنع القهوة الزجاجية أو في كوب قياس زجاجي على طبق ساخن أو في وعاء لتسخين المياه. تسكب الماء الساخن في التركيبة الجافة وتقوم بخلطها جيدا حتى لا تظل أي كتل، وبالتالي يتم توزيع الحرارة بشكل متساوي في الخلطة. لا تقوم أبدا بتسخين الماء أو التركيبة في الميكروويف، لأن الميكروويف يمكن أن تترك بقعا ساخنة حتى بعد التقليب وخلط الخلطة، مما يؤدي إلى حرق الحوصلة، بحيث تكون هناك مناطق ساخنة ومناطق باردة في الخلطة. درجة الحرارة لتقديم الخلطة للكوكتيل هي ما بين 40 و 41 درجة مئوية. الوقت الذي تنتهي فيه من خلط الماء الساخن في التركيبة الجافة يجب أن تبرد الصيغة حتى 40 إلى 41 درجة سيليسيوس، مما يعني أن تكون ساخنة أكثر من ذلك قبل خلطها. التركيبة الشديدة السخونة تسبب حروق الحوصلة عند الطيور، وأيضا في الصمت والمريء، لذلك يمكن منع حروق الحوصلة بنسبة 100%. فالحروق يمكن أن تنتج عن تغذية واحدة عند 46 درجة سيلسيوس، أو من التعرض المتكرر للطعام الساخن قليلا فوق 43 درجة مئوية. لذلك يجب أن تتحقق دائما من درجة الحرارة باستخدام مقياس حرارة رقمي للطعام أو الحلوى بعد الخلط، ومرة أخرى قبل ملء المحقنة، وأيضا عند البدء بالتأكيد.
فلا تقم باختبار الصيغة على معصمك أو إصبعك لأنها تحتاج لخبرة أكبر بعد تعاملك مع التأكيل اليدوي لمرات كثيرة. تركيبة تأكيل الفراخ التي تكون أقل من 37 درجة سيليسيوس ستتسبب برودة للفرخ. يؤدي هذا التبريد إلى إبطاء الجهاز الهضمي بالكامل، وسينتقل الطعام إلى أسفل الجهاز الهضمي ببطء شديد، مما يتسبب في حدوث مشاكل في الحوصلة ومشاكل أخرى في الجهاز الهضمي. وستلاحظ رفض الفراخ أيضا للصيغة الباردة جدا. الحروق التي تحدث في الحوصلة مؤلمة للغاية، وهي حالة طبية طارئة. عندما تحترق حوصلة الفرخ يتحول الجلد إلى اللون الأحمر، ويمكن رؤيته في حوصلة الفرخ. وإذا كان الحرق شديدا ستتشكل بثور تتحول إلى قشور على الجلد. سيبدأ الجرح بعد ذلك في إفراغ السائل وتشكيل قشرة، وعندما تسقط هذه القشرة قد يكون هناك فتحة فعلية تكشف الحوصلة، وهذه الحالة في حاجة إلى جراحة لإغلاق الجرح، والطبيب البيطري هو الوحيد الذي يستطيع أن يتدخل في هذه الحالة. بالنسبة للخلطات التأكيل اليدوي فهي تحتوي أيضا على البكتيريا الحية المفيدة للبكتيريا العصوية والكائنات الحية المماثلة التي تساعد في الهضم وتمنع نمو البكتيريا المحتملة. وقد يؤدي التسخين المفرط للخلطة إلى تدمير هذه الإضافات أيضا. وأيضا يجب عدم نسيان وذكر ألا يجب إضافة أي مكونات إلى صيغة التغذية اليدوية. لقد قام مصنعو المواد الغذائية بكمية هائلة من الأبحاث للتأكد من أن صيغهم ستكون متوازنة ومغذية للفراخ حسب السن والعمر وحسب النوع. لذلك عندما تضيف خلط تفاح أو سيريلاك أو أي شيء آخر للخلطة ستقوم بتغيير البروتين الموجود في هذه الخلطة إلى نسبة دهون فقط، وهذا سيغير وقت العبور المعدي والمعوي للطائر. فلا يجب أبدا تغيير وصفة خلطة التأكيل اليدوي.